to the other side, man. Just go to the other side. You'll be so freaking surprised. Look how fast it's coming. You see how fast it's coming? Oh my God! Look at there. Look at there. Oh. يا الله يا الله والله يا الله شوف والله العظيم شوف كيف مان والله العظيم شيء مو طبيعي ترى شنو هذا والله لا تحس ان القيامة جاية استغفر الله العظيم شنو هذا يا دافع البر يا الله انت شوف شعر الملك فهد كيف صاير Look how it's invading, man. Look at this side. It's just invading. Wow. Wow. أقول لك سريع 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 بطريقة مخيفة. شوف كيف يعني قاعدة تدش على المنطقة. شوف كيف الفيصلية بتختفي الحين. والله الفيصلية بتختفي. يا الله يا الله يا الله. Unbelievable. والله العظيم unbelievable. I would never imagine this. This is supposed to be in headlines الحين. وين العربية صح؟ اختفت الفيصلية ما أشوفها. اختفت الفيصلية. لا this is the first time I've seen this man. خلاص. اختفى المكان. يا الله يا الله يا الله يا الله